مرحبا بكم من جديد في الجزء الثاني من الترجي تي في. عشنا مومون ديموسيون قبيله مع السومين دي سينيور. تو باش نحكيو على مهاجم. ما فماش مدافع في البطوله ما يقرالوش ألف حساب. ما فماش مدرب ما يوصيش لاعبيته باش يردوا بالهم منه. ما فماش حارس مرمى ما يخافش من انفراداته ولا توغلاته ولا تسديداته. عرفتوني على شكون نحكي على المهاجم يانيك نجونغ. بقدر ما هو صعيب في التيران وبقدر ما لقيناه خفيف وصاحب جو. هذا باش تشوفوه مع بعضنا في اون جورني افيك يانيك نجونغ. Mon but m'a fait beaucoup de bien parce que après ma blessure, j'ai travaillé très dur. Ça n'a pas été facile pour moi. J'ai passé des moments vraiment très difficiles. J'ai fait presque 2 mois sans compétition, mais j'ai rien lâché. J'ai travaillé très dur pour pouvoir retrouver mon niveau physique et par l'occasion, je tiens à remercier beaucoup le staff médical et Sabri, le préparateur physique avec qui on a fait du bon boulot. Donc j'essaie de retrouver ma forme physique parce que je sais que si je vais bien physiquement et tout va aller bien. Je sais qu'il y a beaucoup de gens qui comptent sur moi à l'Espérance, il y a beaucoup de gens qui m'aiment. Le public m'a toujours apporté un soutien qui me touche toujours, la direction, le président et tout. Ils m'ont toujours dit qu'ils comptaient sur moi. Donc pour eux, je me suis dit il fallait absolument que je revienne à mon niveau, que je revienne physiquement à mon niveau. D'avoir la famille, d'autant plus que j'ai passé des moments un peu difficiles pendant ma blessure. Donc dans des moments comme ça, c'est important d'avoir la famille avec soi. Donc ils sont là, ils sont venus pour passer la petite période qui était un peu difficile pour moi. Donc ils m'ont aidé, ils m'ont encouragé. Quand je rentre des entraînements, quand je les vois, je suis motivé, j'ai le sourire à la maison, d'autant plus que je ne suis pas quelqu'un qui aime trop les sorties, qui aime trop me balader. Donc quand je rentre, je trouve ma famille chez moi, ma femme, ma fille, mes cousines, et les amis de ma femme. Ça met une ambiance à la maison, on dirait que je suis chez moi au Cameroun, je me sens bien et ça me donne la force pour m'entraîner. C'est vrai que ça a pas mal changé. On a perdu certains joueurs. C'était un joueur qui était important pour l'équipe. Mais après, l'Espérance, c'est une grande équipe. L'Espérance n'appartient à personne. Ça n'appartient pas à un joueur, ça n'appartient pas à Yannick. Des joueurs viendront, des joueurs partiront, mais l'Espérance ne partira jamais. Mais c'est vrai que le jeu a un peu changé. Je trouve qu'on a plus d'individualité maintenant. On a de nouveaux joueurs que techniquement, ils sont très forts. Bon, après, l'esprit, il est toujours le même. Moi, il y a une bonne ambiance dans l'équipe. J'ai pas de problème. Donc, on essaie de les faire une place. On essaie de les dire que s'ils sont venus à l'Espérance, c'est qu'ils le méritent. Bon, maintenant, c'est à eux et c'est à nous d'essayer de retrouver cet esprit de gagne parce que l'année passée, on a fait une année, tant mieux que je n'étais pas là, mais je vous ai dit, je suis espérantiste même quand je ne suis pas là. On a fait une année sans titre et franchement, pour une grande équipe comme pour Espérance, on se doit de ne pas faire 2 ans d'affilée sans titre.
Ouais. Surtout la défaite contre Orlando, vraiment, c'est un match qui... j'ai perdu dans ma vie, mais c'est l'une des défaites qui m'a fait le plus mal. Et c'est vraiment restant dedans de moi, donc j'ai hâte que cette compétition recommence à nouveau. Je ne sais pas si on va la gagner parce que je ne peux pas prédire, je suis pas Dieu, mais j'ai hâte que ces voyages commencent. C'est de bonne ambiance quand tu vas dans des pays, tu voyages, on voyage souvent dans l'avion avec des supporters, on chante. Franchement, c'est des moments bien à vivre. C'est une compétition qui est une super belle compétition. Chaque année, Espérance essaie d'aller le plus loin possible. Donc j'espère que cette année, on retrouvera notre finale parce qu'on a fait 3 finales d'affilée. L'année d'avant, on n'est pas allé en finale. J'espère que cette année, on ira le plus loin possible. De temps en temps, je suis sur ma page, il y a pas mal de gens qui m'ont envoyé des messages de soutien. Donc, que j'essaye de répondre quand je peux, j'essaie de leur dire merci. Mais il y a pas mal de gens qui m'ont apporté des critiques aussi. Et ça aussi, je le prends dans le bon sens parce que je vous ai dit, on ne peut pas demander je peux pas demander grande chose à ma fille parce que je sais qu'elle peut pas faire grande chose. Donc si les gens, parfois si les gens me critiquent, ça veut dire ils savent que je peux faire ce que j'ai fait et moins à ce que je peux faire. Donc je le prends dans ce sens-là. Donc dès lors où ça dépasse pas le cadre, dès lors où ça reste dans le cadre footballistique, ça me gêne pas parce que on dit à ceux qui en ont beaucoup, on en demande beaucoup. Donc je le prends comme ça. Donc je me dis, s'ils me demandent beaucoup, c'est qu'ils savent que je peux donner beaucoup. Donc, et ceux qui m'ont apporté un message de soutien, ils sont nombreux. Je leur dis merci et j'espère que j'aurai plus de blessures, que je pourrai travailler normalement et pourrai m'exprimer normalement et le faire plus grand. واحنا هذاك شو نتمناو انه يانيك يرجع لفورمته 100% ويرجع يسجل لنا اهداف كما عودنا في السيزون بريسيدونت. سي عبد الستار كي تشوف البورتري هذا على يانيك حسينا عبد تري توشون معناها سي مش ليماج اللي نعرفوها نتاع يانيك البومبا. هو d'abord ça je vais parler en français peut-être يتبع فينا. Je considère que Yannick, bravo Yannick pour ce qu'il a dit, bravo pour ce qu'il est. C'est un grand joueur qui a une tête bien faite. Et ça, c'est important. لأنه لاعب مهما يكون performance سبورتيف نتاعو إذا كان مش متكون في ذاته داخليا، أنه مطلوب منه يكون فاعل اكسبلوزيف في الميدان، لكن يكون في حياته متوازن، حياته عنده رصانة. واعتقد tous les champions ما ينجموا ينجحوا إلا ما يكونوا عندهم deux facettes, une facette explosive dans le terrain et une facette calme, sereine dans la vie. وهكاك يكون متوازن. لما نجموش وهوني نشوف فيه حتى ولو مازال قاعد يرجع بشويه بشويه، لكن يفكر. اذا كان لاعب كره قدم ولا رياضي ما يفكرش، ما يستعملش مخه، يستعمل كان ساقيه، ما عنده وين يمشي. ينجم يكون يعمل في السيرك مثلا، يلعب في السيرك، اما مش لاعب كره قدم، لانه كره القدم هي منظومه وانتيم وتبادل وتفاعل وفيها اخذ وعطاء، ويلزم باش يفكر ويلونتيسيب. وهوني دي ميكانيزم قاعدين يتكونوا مع ممرضين قاعد تتبدل. اعتقد ان شاء الله النتيجه النهائيه تكون لفائده الترجي. في الترجي تو باش نحكيو على ان برودوي 100% تونيزيان، ولا خلينا نقول 100% من المدرسه نتاع الترجي التونسي، من ليكول دو فورماسيون نتاع الترجي التونسي. الكابيتانو وبيكاسو هما زوز لاعبين كبروا فرد وقت ولعبوا فرد من ليكول مينيم كادي، لعبوا فرد وقت. دراجي كان الكابيتان ثم خليل خذا بلاصتو، وهذا باش تشوفوه في البورتري كروازي بين خليل شمام وسامة دراجي، يتحدثوا زوز على الماضي وعلى المستقبل نتاع الترجي التونسي. يرى في اي كيب
سي نورمال باش تجيك بيريود تاع فراغ اللي اي جمعيه في العالم تعدى بها واي جوار يتعدى بها. دونك لازم تشوف علاش من شنو الاسباب. ليسبيرونس راهي توا لنا 4 سنين ما ارتحناش كيما جمعيات الكل. في الصيف نلعبوا، في الشتاء نلعبوا برشا جوارات المنتخب. دونك سي نورمال باش يصير هكا الرولاشمون صغير. جريت معناتها المقابلات اللي لعبتهم معناتها باللي واحد يقدر عليه، فهمت؟ صحيح واحد كيما قلت لك ماهوش كومبيتيتيف، ماهوش عام بريباراسيون صعيبه معناتها، حتى مونتالمون تتعب والبدن يتعب. الحمد لله يا ربي واحد هذه صاريف، واحد يمر بريود صعيبه، المهم الواحد يتحمل وما يفقدش معناتها الامل وديما يخدم على روحه. هاك شفت معناتها من بعد قعدت بعد شامبيونز ليج ديجا يظهر لي فتره صعيبه بالكدا واحد يمر بها، ما يساهمش معناتها الحاجات اللي يمروا له في حياته معناتها كيما كان، سواء باهي سواء خايب. بعد النكسه نتاع الشامبيونز ليج كل واحد بينه وبين روحه يراجع روحه، يشوف علاش علاش عمل هكا، علاش المردود تراجع. ونتصور حاجه معناتها خاصه من اللاعبين الكبار اللي كي يغلطوا كي يصلحوا رواحهم. الحمد لله يا ربي واحد قاعد يخدم على روحه وقاعد يعمل في بروغريسيون باهيه. هاك شفت معناتها واحد النتيجه معناتها واحد قاعد يتحسن وحاجه كل شيء معناتها. المهم واحد يبدا في مخه مرتاح ويحط دي زوبجيكتيف معناتها في الكارير نتاعو في الكوره وحتى برا الكوره. تو دخلنا في الجديات، رجعنا للبلاصه الاولى، النقطه بحسابها والماتش بحسابه. دونك واحد لازم يضحي 3 شهور هذوما مازالوا في الشامبيونات باش ان شاء الله نرجعوا اللقب نتاعنا. المهم واحد يخدم على روحه، يحط الاوبجيكتيف نتاعو، ما يفقدش الامل. سي با فاسيل باش تغير انترونور، تستانس بالفلسفه نتاع اللعب نتاعو، تستانس بتوصيات نتاع مدرب، ومن بعد باش يتبدل مدرب واحد اخر. دونك يلزم شويه وقت باش الجوارات اول حاجه يعرفوه، وباش هو يعرف الملاعبيه، وباش تستانس بالفيلوزوفي الجو نتاعو. بشويه بشويه توا قاعدين نستانسوا، قاعدين نخدموا بالكدا معاه، قاعدين نعملوا في شارج باهي. هاك شفتوا يظهر لي قاعدين نطبقوا معناتها في الحاجات اللي عطينا فيها، ان شاء الله بتولي المده نزيدوا نتحسنوا خير من هكا ان شاء الله. ونتصور من بعد مده صغيره تولي من غير حتى ما يعطي ديريكتيف ولا حاجه، اوتوماتيكمون تعرفوا شنو يحب وشنو ما يحبش. وتوا ماشيين على ريتم هذايا ان شاء الله، بزيد ماتشوات وبزيد نهارات بقدرة ربي باش نشوفوا الترجي تلعب كورة خير وتكتيكمون خير من هكا ان شاء الله. سي عبد الستار، اش قولك في ولادنا ولاد الجمعيه كي تسمعهم يحكيوا هكا، خاصه تحسهم خذاو ماتوريتي زوز، خلي شمام واسامه دراجي. اكيد هما تكونوا ساعه في محيط يخليهم انهم في نفس الوقت، ما نحكيش على الكفاءه نتاعهم الرياضيه لانه ما نتعرف عليهم، لكن المريول وحب المريول هو حب الجمعيه والرغبه باش يكونوا رياديين في تحفيز اللاعبيه الاخرين. اعتقد اللي هذا يتعلم، وهوني ربما اللاعب اللي يقع انتدابه باش يدخل في المنظومه لازم في ساعه يتاقلم، ياخذ لو بلي على لي بون زابيتود نتاع دي جوار، فافوريزي بيني وبينك خاطر تربيو في المعمعة هذيك وفي الجو هذاك. واعتقد هذوما دوز اكزامبل نتاع ليدرشيب وزوز معناها قياديين. وقت اللي يبداو في الفورمه نتاعهم الترجي تولي مختلفه. الملاعبيه هذوما عندما يكونوا في الليليمون نتاعهم مهما كانت الترجي تكون يرفعوا في شان الترجي ويعطيوا. والتاريخ ورا انه الالقاب الكبيره وقت اللي كانوا في التوب نتاعهم لاعبيه كما هذوما يعني اكيد لاعب ممتاز، لكن هذوما يكونوا دي موتور يعطيو حتى الجماهير نفيقوا بهم. احنا كي نتفرجوا كمتفرجين بعد نراوهم كيفاش ينجموا يغيروا وجه مقابله، وهذا الابطال الصحاح هما هذوما كيفاش يغيروا وجه مقابله
بالحكمه نتاعهم، بالرسانه نتاعهم، بالاندفاع اللي هو متوازن زاده. انا نحسهم فيهم زاد فيهم الروح نتاع الترجي التونسي، حتى كي المدربين يتغيروا تقعد الروح فيكم لعبه كيما اسامه دراجي وخليل شمام، خاصة تو تحسهم كبروا ولاو حتى في الكوميونيكاسيون نتاعهم وكيفاش يتكلموا تحس فما برشا رزانه. هو ثم لا فالور. شوف شو حتى فرق اخرى ناخذوا باش نكونوا عندما تغير ممارا طبيعي الفتره الاولى وفرق كبرى الريال وغيره يعني، لكن قيمه اللاعب تخليه يتاقلم بسرعه مع منظومات مختلفه وعده، وهوني اللاعب بروفيسيونيل يظهر يعني كيفاش بسرعه ياخذ لو بليس لي بون شوز. انا اعتقد اللي وارد جدا معناها بالتغييرات اللي صارت انه الترجي ماشي في الثنيه الصح معناها، وانا مانيش اختصاصي في الفنيات لكن نتكلم كمطلق في اي منظومه في اي مؤسسه في اي وحده في اي سيستم لابد من وقت للتاقلم. لكن الفاعلين ليزاكتور معناها وقت تعمل بون كاستينغ تخافش عليه في سايزمو يكون اذا كان هو فعلا عنده قدره في ساعه يتاقلم. والتوقيت مهم زاد سي عبد الستار. شفنا رود كرول فانا فتره جاي ربما هذايا وان شاء الله احنا نتمناو هي استراتيجيه العمل باش في النهايه نفوزوا بالشامبيونز ليغ سنه ان شاء الله. واحنا هذا هدف، احنا هدف نتاعنا الاساسي يبقى هو هذاك، لانه وعلى فكره انا كي مشيت في الكونفدراسيون كلهم يعني ديسمبر اعتبروه جماعه عساكر اللي يخدم اشتغل غادي وقبل ما يمشي، وقالوا لنا معناها راهو هذاك اختيار ممتاز عملتوه، والباساج نتاعو اللي عداه مع السينيور خلاه يعرف بسرعه الفريق والتيم، وثم شباب عندنا ما ننساوش اللي لازمنا نساعدوهم نعطيهم الفرصه نتاعهم باش يطلعوا، لكن يكون بطريقه نظاميه. وهو وكرول في معناه لازم يركز على الفريق السينيور، لكن الاخر لازم كمانجر جنرال لازم هو يهتم بكل الظروف اللي تمكن الفريق بروفيسيونيل يعني. نقطة مهمة هذه جبتها مع سيباستيان دو سابر. تشوفش انت مع رود كرول سون كومبليمونتير، واحد تلاقي بالفورماسيون والريكروتمون كما قلت سيباستيان دو سابر او نيفو افريكان معناها يعترفوا به. وفي الحقيقة يعني هذه فكرة قبل ما يقع الكاستينج تاع الاشخاص التنظيم قمنا فيه وفكرنا فيه وصرحنا به، وبالتالي حددنا الادوار والهيكله قبل ما نجيو الاشخاص، وهذا هام جدا. انا وناكد لك اللي احنا عندنا مجال للتفكير، مجال للتصور، مجال لوضع المنظومات، ومن بعد مجال للانتدابات. ما انتدبناش هكاك. وحقق الحق سيباستيان كان انتدابه من شهرين او ثلاثه قبل حتى ما ينهي الدوره، فركزنا عليه لانه المعلومات اللي لميناها انه هو يقدر باش الى كامباني انسان رزين عنده فكر، عنده قدره على الرؤى بصفه عامه، وما يقدرش واحد يكون يهتم فريق سينيور بروفيسيونيل يبحث عن الالقاب وفي نفس الوقت يخطط لكل منظومات، لانه سيباستيان عنده لي شارت دي جوار، عنده لا فورماسيون، عنده لاكومبانيمون، لا فورماسيون دي فورماتور، عنده لو ريكروتمون، معناها عنده عده اشياء باش يكون هو يجهز كل لا لوجيستيك اللي تخلي كرول يركز على الموضوع نتاعو اللي هو شامبيونز ليغ. معناها الترجي ولات تعمل في الديتيكسيون دي زونترينور، ما عادش كلمه لاعبيه وتاخذ وقتها، مش تجيب انترينور كاتاسtroف في اخر دقيقه، تاخذ وقتها وتشوف تدرس الموضوع. لأنه حددنا جوب ديسكريبشن نتاع معناها مهام كل شخص، وحتى بيني كرول جاء لأنه اخترنا عباد آخرين وكانت أسامي آخرين وما لقيناش حصلناش عليهم، فجاء كرول في الوقت المناسب وعنده تجربة وعنده فكرة وعنده رغبة، وهذا أهم حاجة نأكدها لك. وهذا اسم الترجي شفته في الكاف، الترجي اسم كبير، ماناش خاطر في حصه نتاع ترجي تي في، من اكد لك اي شخص اي لاعب حتى الفريق يتمناو باش يجيو للترجي، وحتى مدربين كبار زادوا. انت جبت على لاعب افريقي، تحب نرجع بسرعه لافير كلوتي. البارح كنا تحدثنا في ترجي نيوز مع سي رياض التويتشي وعطانا توضيح على ال 1.4 مليون دولار اللي لازم ترجي تخلصهم لتشيلسي الغاني. اليوم قدمنا في هذا الملف، كنت تعطينا اكثر توضيح. احنا في الترجي نحترموا التزاماتنا، واحكي لكم بكل التفاصيل لانه ما كنتش انا حاضر هنا، لكن الترجي مؤسسه محترمه، احنا سون دي بون جوور، نقوموا بالاشياء نحترموها ننفذوا
والعمليه سيره لانه ثم اجراءات مع البنك المركزي وعده اجراءات اخرى، واحنا قاعدين نجهزوا في الملف هذايا حتى نبقاو سمعه الترجي. الاسبيرونس اون جير نوتر ريبيتاسيون اوسي، ما ثماش كان الفلوس توفى، لكن الكلمه كنا قبل في الحلفاوين وقت اللي يشد بكو ارتي بكو ماركه تاع الدخان يكتب عليه يتفقوا، ومن بعد تجيه انت على بيعه يقول لك لا سيد فهمنا. فالكلمه عندها قيمه اكثر من العقود، والترجي دار كبيره نحترم العقود. وحتى كان نغلطوا في الاختيارات لانه تاثير طرق الانتداب وشكون انتدب وشكون اثر، والممرن شنو وقت يلعب في فريق ممرن تاع السينيور هو يحب ينتدب. هذه من الاشكاليات اللي عشناها في الترجي، وبالتالي لابد من استقلاليه بين الفريق المحترف اكابر والكوتش نتاعو والناس اللي ينتدبوا، حتى نكونوا في الانتداب عندنا التباعد اللازم، لا ديستانسياسيون كيل فو بور فير لي بون شوا. لي بون شوا هذاك اللي باش نزيدو نشوفوا مع بعضنا، ولكن تو باش نعاودوا نخرجوا البوبليسيتي ونعاودوا نرجعوا بعض.